أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى الله الذي له ما في السماوات وما في الارض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستعد أولئك في ضلال بعيد وما فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم